السلام عليكم ومرحبا بكم يا أصدقائي الأعزاء. نشكركم على متابعتنا لحد الآن. معكم ألفا الجزائري، وهذه هي قناتنا على اليوتيوب. بالطبع يسرنا انضمامك لقناتنا واشتراكك فيها ونشرها، ولا تبخل علينا بلايك واضغط على زر الجرس كي لا يفوتك جديدنا. المهم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخوتي اليوم في فيديو جديد. فيديو اليوم حول نظام التعليق، نظام التعليق الخاص بالدايلي، الجيل الثالث والجيل الرابع والجيل الخامس. نظام التعليق هذا المتكون من تريونجل معروف عندنا، متكون من 16 حبة تاع سيران بلوك. هاي هكذا عندنا 16 حبة من سيلين بلوك، وعندنا 8 ليزاكس وليه ان كيت كيما الليمة كيت كومبلي فيه زوج حبات والناكس لي دون لانتريور مبينات. يتكون أيضا من لي روتيل سسبونسيون، عندنا الروتيل سوبيريور والروتيل انفيريور. هذه لا مارك إمار، لا مارك أبليس، La différence بين la routine supérieure و la routine inférieure c'est que le diamètre تاع الروتيلة اللي يدخل في التريونغل. هذاك هو الفرق. كاين قداه الماركة كيما لا مارك فيما، وكيما لا مارك انفيتي. المارك انفيتي
هل هذا كل شيء؟ لا، بل يوجد المزيد، لكن اتركوا لنا آراءكم في التعليقات عن أي نوع تفضلون، ونحن لأسئلتكم مجيبون. إلى ذلك الحين ترقبونا ودمتم في رعاية الله.